انجح عجينه للمقلوب، تنجموا تجربوها، تنجموا طيبوها على المقله والا زاده في ال four وتفرجوا لي فيك البنه. صدر متاع دجاج مقصوص نظيف، صبيت عليه القارص، موتارد، ملح، فلفل اكحل، كركم، شوية زنجبيل، فلفل زينة محرحر وكليل وزعتر وسنينه ثوم، ونخلطوا كل شيء، نخليوهم على القليلة ساعتين في الفريجيدير. الفرينة عندي 600 غرام، خلطت ما بين العادية وال complet. حطيت كاس حليب دافي، شوية زيت زيتونه، شوية سكر وواحدة خميره متاع خبز. وهنا تعجنت شويه، زدت حطيت الماء يكون دافي والسكر ونخليوها تعجن مليح، ومن بعد خليوها ترتاح شوية من زمان. نتعداو الدجاج نتاعنا، حطيت بصل وباش نطيبو على النار تكون هاديه، و bien sûr قليت شوية بطاطا. عجينتي خمرت وتوا ديغازيتها وباش نبداو نعملو des boules الكبر اللي تحبوا عليه. بالنسبة للسمك نتاعها انتم زاده كيف كيف، لا تختاروا تحبوها خشينه ولا جويده. هوني باش نعمل كعيبات نفرسيهم، عملت لي بالفروماج واللي بلاش، و bien sûr ال farce نجموا تحطوا اللي انتم تحبوا عليه. طبيعة طيبت كعيبات في ال four، حطيت على 250 grade حتى لين طابت ال pâte نتاعو، زدت بعديك شوية فروماج ذوبته وحطيت ال garniture اللي متوفرة عندي. وبالطبيعه ما نجمش ناكل بطبوط بلاش بوكا سيدر، حسيلو بنا.